بابا، يا بابا، بابا مشان الله افتح. خلص ماسا، خلص روحي معه، روحي مع ابن الحرام. مشان الله يا بابا افتح لي. هاني ما رح يحكي لحدا، خلص بوعدك ما رح يحكي لحدا، بس مشان الله افتح الباب. لك لو انا ما مفهمك مليون مرة انه ما تجيبي سيرة لحدا كان فيها وما فيها، بس انا خبرتك انه ما تحكي، ما تجيبي سيرة. انت بتعرفي شو عم بيساوي فيني هلا؟ بعرف والله العظيم بعرف، وما كان قصدي. مشان الله افتح الباب ولا تعمل هيك بحالك، وانا مستعدة اعمل يلي بدك اياه، يلي بدك اياه انت. بس بتعرفي شو بدي؟ بدي تبطلي تشوفي لهذا ابن الحرام، بطلي تحكي معه، بطلي تقولي له مرحبا، وبدي تنسي قصة امك كلها من اولها لاخرها. انسي انه هي عايشة، يعني كنا عايشين وعلى اساس انه هي ميتة ومرتاحين، بدك تضلك توشعيني؟ خلص انت افتحه، ما بصير غير اللي بدك اياه، مشان الله لا تزعل حالك. بابا.